Bonjour. اليوم غادي نخدموا لو ستوك دو سيكوريتي. شنو هو ستوك دو سيكوريتي؟ العيش كيليغ وكيفاش كنحسبوه bien sûr. Le stock de sécurité est le niveau de stock qui permet de limiter les ruptures de stock dues aux aléas. D'une autre manière, c'est le stock prévu pour faire face à des retards de livraison ou même une augmentation imprévue de demande ou de consommation. هاد لو ستوك دو سيكوريتي هو اللي كيحميني في حال تما كان عندي ان روتار دو ليفريزون صافي دير السلعه كتوصلني معطله بسيمانه ولا 15 يوم وهو نيت اللي كيحميني او كاو جاتني اون كوموند ديال واحد السلعه اكثر من القياس اللي موالفه. Alors, شنو هما الاهداف ديالو؟ Le stock de sécurité va permettre de se prémunir d'un accroissement de la consommation ou d'un prolongement des délais. نعطيكم un exemple. بالنسبه للاكرواسمون de la consommation. مثلا انا عندي شركه كنبيع جوج الانواع ديال لي برودوي ان برودوي اللي كنبيعو ديما دون مانيير اللي هي اعتياديه وان برودوي اللي كنبيعو مره اولا بطريقه موسميه. بالنسبه للبرودوي اللي كنبيعو ديما اتيتر ديكزامبل القهوه ديما كيشروها من عندي الناس دوكو انا وليت حافظه شحال كيتباع كل نهار دون اوتر مانيير لي بريفيزيون ديالي تيكونوا في هذه الحاله تري كوريكت. بورطون مثلا عندي ان اوتر برودوي بحال الباراسولات كنبيعهم غير في واحد الوقيته في الصيف. في هاد الحاله ما تيكونوش لي بريفيزيون ديالي 100% كوريكت دوكو تيكون واحد لو بورسونتاج ديال لانسيرتيتود اللي طالع بزاف. اوتوماتيكمون لو ستوك دو سيكوريتي في هاد الحاله غيكون كبير حيت لو نيفو ديال لانسيرتيتود كبير بزاف. بورطون بالنسبه للقهوه لي بريفيزيون ديالي سون تري كوريكت اولا قراب بزاف للواقع دوكو لو نيفو دو لانسيرتيتود ضعيف بزاف ومنه فان هاد لو ستوك دو سيكوريتي غيكون ضعيف. كونسيرنون ان برولونجمون دي ديلي مثلا انا كنصايب الحوايج الشركه اللي كنشري منها الثوب كاينه في الهند اولا كاينه في تركيا خاصني ناخذ بعين الاعتبار لي بروبليم دو ترونسبور لي بروبليم دي ديدوانمون اولا مثلا توصلني سلعه وفي الكونترول ديالي نلقى ماشي هي هذه الكاليتي اللي طلبت اولا ماشي لا كونتيتي اللي كنت طالبه. Dans ce cas, je dois prendre en considération ضروري le prolongement des délais. Alors dans ce cas, le niveau de l'incertitude طالع et le stock de sécurité غيكون طالع. ندوزو كيفاش كنحسبوا هاد لو ستوك دو سيكوريتي. نورمالمون كاينين بزاف ديال لي ميثود حنا اختارينا دو ميثود. لا بروميير سي لا ميثود بازيك اولا لا ميثود اللي هي معروفه وقديمه بزاف. نفرض ان سي لا كونسوماسيون نورمال بوندون اون بيريود. D'une autre manière, C, il y a la consommation en moyenne pendant une période. D, le délai de livraison habituel ou le moyen. En général, السلعة كتوصلني على شهرين وهاد السلعة اللي كتكونسوما pendant هاد les 2 mois هي 100 kg. Alors la consommation normale ou la consommation moyenne pendant le délai de livraison est donc 100 fois 2 égale à 200. Le stock de sécurité absorbe l'écart sur consommation pendant le délai. D'une autre manière, هاد لو ستوك دو سيكوريتي تيغطي لينا على طلبات اولا على الاستهلاك او كاو جاتنا اون كونسوماسيون اللي كتر من المعتاد. Alors, si l'écart sur consommation est par exemple 10 يعني طلب جاني كتر ب10 soit une consommation de 110, le stock de sécurité doit être de 20 unités pour absorber l'écart de consommation. هاد 20 من جبتها هي 10 اللي زايده فوا شهرين اللي موالفه كندير فيها لا كونسوماسيون اولا شهرين اللي هي لو ديلي موين دو ليفريزون. On dit alors que le stock de sécurité 20 absorbe l'écart de consommation 10 pendant le délai de 2 mois. Le stock de sécurité absorbe la consommation pendant l'écart sur le délai. Ça veut dire que le stock de sécurité تيغطي l'écart sur le délai. D'une autre manière, au cas où on a un retard, هو اللي تيغطي على هاد le retard. Alors si l'écart sur le délai est de 0,5 mois, ça veut dire نص شهر, soit un délai total de 2,5 mois, le stock de sécurité doit être de 50 unités pour absorber l'écart sur le délai. On dit que le stock de sécurité 50 absorbe la consommation 100 pendant l'écart sur le délai 0,5. كيفاش كيتحسب هذا الستوك دو سيكوريتي؟ لو ستوك دو سيكوريتي هو لا كونسوماسيون موين فوا لو جور دو سيكوريتي. كانت عندي ان روتار ديال نص لا كونسوماسيون موين هي 100 0.5% عطاتني 50. المره الثانيه كان عندي ان ايكار دو كونسوماسيون ديال 10 الوغ كو لو ديلي موين هو 2 درنا 2 في 10 عطاتني 20. ندوزو دابا لو بوين دو كوموند اللي خصنا نردو ليه البال.
حنا راه ما تنديروش اون كوموند حتى كنوصل لو ستوك دو سيكوريتي نو راه قبل ما نوصل لو ستوك دو سيكوريتي لو بوين دو كوموند او لا لوقيته فاش كنديروا لا كوموند امتى كنديروا لا كونسوماسيون موين فوا لو ديلي موين داكشي اللي خرج كنزيدوه على ستوك دو سيكوريتي هادشي اللي كيخرج ça veut dire مني غنوصل لهاد لا quantité x je dois faire une commande. ناخدو un petit exemple. Si vous avez une consommation moyenne de 150 kg par jour pour un produit et vous avez un délai moyen de 20 jours et vous souhaitez avoir 2 jours de consommation moyenne en stock de sécurité, automatiquement غنديرو جوج في 150 هي 300 هذا هو لو ستوك دو سيكوريتي. alors كيفاش غادي نحسب هاد لو بوين دو كوموند؟ stock de sécurité عندي هو 300 la consommation moyenne هي 150 le délai هو 20 في 150 هي 3000 زائد 300 هي 3300 alors مني غنوصل 3300 ستوك خاصنا هنايا ندير اون كوموند. ندوزو لون دوزيام ميثود اللي هي لا ميثود دو موين ماكس. كيفاش كتحسب؟ كنديرو لا كونسوماسيون توتال ريال d'une autre manière la consommation totale maximale ناقص consommation totale prévue, ça veut dire la consommation moyenne prévue. Consommation totale prévue, il y a la consommation fois le délai. Déjà حسبناها. La consommation totale réelle, il y a la consommation زائد l'écart consommation fois délai زائد écart délai. Ça veut dire de sécurité. Stock de sécurité d'une autre manière, c'est la consommation fois l'écart délai زائد délai fois écart consommation. Stock de sécurité 100 100 هي la consommation moyenne 0.5 هو le retard probable de la livraison 0.5 زائد جوج c'est la durée moyenne de livraison fois 10 هو l'écart de consommation غتعطينا 70 هذا هو le stock de sécurité selon cette méthode. ناخذ un exemple. عندي هنايا la consommation في كل شهر. alors عندي 250 بالنسبه لشهر واحد 350 بالنسبه لشهر جوج 350 بالنسبه لشهر 3 ainsi de suite. لو توتال ديال لي كونسوماسيون هو 5400. الا بغيت نعرف لا موين كناخذ 5400 اللي هو التوتال كنقسمو على 12 اللي هو لو نومبر ديال لي موا غنلقى 450. 5400 مقسوم على 12 هي 450. هاد 450 كتعني انني كنخسر 450 كيلو مونسيالمون. بالنسبه لي ليفريزون لا ليفريزون الاولى لو ديلي ديالها وصلتني ل 20 يوم الثانيه على 25 يوم الثالثه على 22 يوم انسي دو سويت. لو توتال هو 240. بغيت نعرف لو ديلي موين شنو غندير 240 مقسوم على عدد ديال لي ليفريزون اللي هو 10. 240 على 10 عطاتني 24. في الطابلو الاول لا كونسوماسيون ماكسيمال عندي هي 750 ولكن شهريا انا بغيت نعرفها بلي جور غندير 750 مقسوم على 30 عطاتني 25. بغيت نعرف لا كونسوماسيون موين باغ جور انا عندي لا كونسوماسيون موين ولكن مونسيال 450 غنقسمها حتى هي على 30 باش نعرف لا كونسوماسيون موين باغ جور عطاتني 450 مقسوم على 30 هي 15. لو ديلي ماكسيموم من خلال الطابلو هو 30. لو ديلي موين قلنا هو 24. alors le stock de sécurité هو le délai maximum اللي هو 30 fois la consommation maximale par jour هي 25 ناقص le délai moyen هو 24 fois la consommation moyenne هي 15 غتعطيني 390. alors le point de commande هو 390 اللي هي stock de sécurité زائد 15 في 24 غتعطيني 750. مني غنوصل 750 ستوك dans ce cas خصني ضروري ندير une commande. J'espère que vous avez très bien compris. Si vous avez des questions, n'hésitez pas et bonne journée.